fully outfit، بسرعة بدي فوت العرسان. outfit اجمل فستان فيك يا حفل محمد اسعد. سلم لي على ال pink، سلم لي على الفوشي، دكتورة وجمال واناقه. شو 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 كثير لون حلو، اقسم بالله ورب الكعبة اجمل فستان بتلبسيه والله. كثير حلو والله، كثير حلو والله، كثير حلو. يعني انا منيح لك كنت مش قادر امدحك، لو كنت تقريبا قادر امدحك المدح يعني. صح، تخيل. يعني شو هالجمال هذا يعني، الله. يا جماعة بحب اقول لكم انه نحن ما شفنا بعض من الصبح، نحن هلا التقينا انا ومصطفى. سنة مجمد. احلى عمي، يلا روح. ايوه هاي حركات السن. انا بالله اذا لقيتي لي هون شي بنت حلوة يعني بقول لك من جمع رسمت الحلال. هون يعني غير اللي بحكي هون. انا بحب دائما اخلي عندي spare. مواصفات غير اللي عندك عشان يكون شيء. شوف انا اللي عندي كلهم حلوين يعني والله. بدي واحدة، بدي واحدة، بدي واحدة. Please, I want one also. Yes.